السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الفيديو غادي نخدموا التمرين التالي في التعميل. فاكتوريزي لي زيكسبريسيون سويفونت. نبداو بالتعبير أ. قبل ما تشوفوا التصحيح ديال هذا التمرين حاولوا ما أمكن تعملوا هاد التعابير، حتى حاولوا بليزيور فوا. إلا ما لقيتوش الحل عاد تشوفوا التصحيح. Commençons par la première expression. بغينا نديرو la factorisation ديال l'expression A. شنو هي la factorisation? La factoriser c'est transformer une somme ou une différence en un produit. يعني تحويل مجموع أو فرق إلى جداء. إذا بغينا نحولوا هاد l'expression A على شكل جداء، يعني أقواس مضروبة في أقواس. أول حاجة نشوفها في التعبير A، عندنا اصلا عندي واحد الجداء هنايا 2 فاكتور اكس موان 2 فاكتور اكس بلس 6، هذا جداء. اذا ما نشوفش هذا الجداء، فاش غنفكر في هذا التعبير اللي ما هوش جداء اكس او كاري موان 36. شنو غادي ندير له الاول لا فاكتوريزاسيون. اذا on doit factoriser d'abord factoriser x au carré moins 36, ensuite on va chercher le facteur commun. x au carré moins 36 على الشكل المتطابقة الهامة a au carré moins b au carré اللي كتساوي a moins b facteur a plus b. a هنا هو x، alors x au carré، وهاد 36 خصنا نكتبوها على شكل b au carré. 36 هي 6 فوا 6 اللي هي 6 au carré. إذا هكذا موان الباقي غادي نقلو x moins 2 فاكتور x بلس 6. كما نلاحظ عندنا x au carré moins 6 au carré، نديرو لا فاكتوريزاسيون a هو x و b هو 6. إذا x moins 6 a moins b فاكتور a plus b اللي هي x plus 6 moins 2 فاكتور x moins 2 فاكتور x plus 6. نشوفو دابا هاد السطر، راه مازال ما كملناش التعميل، مازال عندنا هنا فرق. كنلاحظوا بان x بلس 6 مكرر في هذا الجداء، كاين في هذا الجداء وكاين في الجداء الاول. اذا هذا كنسميو له لو فاكتور كومان. غناخذ لو فاكتور كومان نكتبو في السطر الموالي x بلس 6 ولكن اونتر بارونتيز. نحل المعقوفات، نشوف هذا السطر شنو بقى ليا. باقيه ليا x موان 6، نساو هذاك الشيء اللي اثرنا. بقات ليا x موان 6 غادي نكتبها، بقات ليا موان 2 facteur x moins 2. Alors voilà, si x plus 6 facteur حيد المعقوفات ندير الاقواس x moins 6 moins 2 facteur x moins 2 خصني ندير ليها le développement. Alors moins 2 fois x il y a moins 2x et moins 2 multiplié par moins 2 moins par moins ça nous donne un nombre positif, alors plus 4. Alors x plus 6 facteur, maintenant je vais simplifier. X moins 2x, c'est moins x. Moins 6 plus 4, c'est bien moins 2. Et l'expression A égale x plus 6 facteur moins x moins 2. Passons à la deuxième expression B. On a x au carré moins 2x plus 1 moins 2x plus 3 facteur A 1 moins x. هذا جداء. إذا هذا نساوه، نشوفوا التعبير اللي ما هو الجداء هذا. Alors commençons par factoriser x au carré moins 2x plus 1. x au carré moins 2x plus 1 sous forme de l'identité remarquable numéro 2a au carré moins 2ab plus b au carré اللي كتساوي a moins b le tout au carré. إذا a هنا هو x، alors x au carré moins 2 غادي نكتبوا هذه الكتابه على شكل moins 2ab moins 2x sous forme moins 2ab moins 2. قلنا x هو a، alors moins 2 fois x، هنا moins 2 fois x هي moins 2x، هنا عندنا moins 2x. فاش غنضربوا باش تكون عندنا كيف غنضربوا في واحد. اذا هذا واحد شنو هو العدد b، اذا بلس 1 au carré. الباقي نقلوه، alors moins 2x plus 3 facteur 1 moins x. اذا دابا نعمل هذا التعبير هذا كامل. A هو x، alors x moins b، و b هو العدد واحد. راه بحال عندنا هنا a فوا b وهذا b au carré moins 2 fois ab هذا a au carré. جيد. إذا x moins 1 le tout au carré.
moins 2x plus 3 facteur 1 moins x. ودابا نشوفوا هذا التعبير اللي عندنا. واش عندنا ان فاكتور كومان؟ عندنا هنا x موان زا، وهنا عندنا x موان زا لو تو او كاري، اي عدد او كاري، مثلا x او كاري غراند x او كاري اللي هي x فوا x. هاد x موان زا لو تو او كاري هي x موان زا فاكتور x موان زا. لاحظوا جيدا عندنا هنا x موان زا وهنا عندنا واحد ناقص x. إلا جينا نديرو نسبقو هاد واحد ناقص اكس، حنا نديروها اونتر بارونتيز ولكن نسبقوها ناقص، بمعنى غادي نعملو بناقص. لاحظوا جيدا غنديرو ناقص، الا بغيتي نسبقوها ناقص يعني نديروها ما بين الاقواس، يعني هاد واحد ناقص اكس غنديروها ما بين الاقواس. اذا ناقص راه كان عندنا ناقص اكس، اذا غنكتبو اكس. هنا واحد، شنو غادي نديرو هنا باش تكون عندنا ناقص؟ اذا غنديرو ناقص واحد. راه بحال كنعملو بناقص، ناقص في اكس هي ناقص اكس، ناقص في ناقص واحد هي واحد. اذا غادي نديرو هاد واحد ناقص اكس راه كتساوي نورمالمون ناقص اكس ناقص واحد، هكذا ناقص 2 اكس بلس 3 للتبسيط. ودابا راه هادشي عندنا جوده ناقص 2 اكس بلس 3 فاكتور ناقص اكس موان زا، راه بحال عندك ناقص في ناقص اللي غتعطينا زائد. الو غادي نديروها معليش اكس موان زا فاكتور اكس موان زا بلس 2 اكس بلس 3 فاكتور اكس موان زا. راه بحال خرجنا هاد ناقص، خرجناها من هاد التعبير. ودابا بان لينا العامل المشترك اللي هو اكس موان زا. الوغ اكس موان زا فاكتور، هنا شنو بقى لينا اكس موان زا، وهنا باقي لينا 2 اكس بلس 3 بلس 2 اكس بلس 3. اذا الوغ سي اكس موان زا فاكتور x plus 2x égale 3x, moins 1 plus 3 égale plus 2. Alors voilà l'expression b égale x moins 1 facteur 3x plus 2. L'expression cx égale x au cube moins 8 plus x moins 2 facteur 2x moins 3. هذا جودة نساوه. غادي نكومونسيو بهذا التعبير x au cube moins 8 على الشكل المتطابقة الهامة لا ديفيرونس دو دو كوب اللي هي a au cube moins b au cube، عندنا فيها ناقص اللي كتساوي a moins b facteur a au carré plus a fois b plus b au carré. إذا commençons par factoriser x au cube moins 8. x au cube هي x au cube، وهاد 8 خصنا نكتبوها على شكل عدد أس 3. 8 هي جوج في جوج اللي هي 2 أس 3. 2 au cube plus x moins 2 facteur de x moins 3. ودابا نعملو هاد x au cube moins 2 au cube اللي هي x moins 2، هنا a هو x و b هو العدد 2. alors x moins 2 facteur، كنشدو هاد لو تيرم كنرفعوه au carré، كنضربو x في العدد 2. alors plus 2 fois x ou x fois 2 c'est égal 2x، وكنرفعو هاد العدد لو دوزيام تيرم او كاري، 2 او كاري كتعطينا 4. التعبير الاخر غادي نقلوه كما هو x moins 2 فاكتور 2x moins 3. اذا بان لنا العامل المشترك اللي هو x moins 2. alors x moins 2 فاكتور x au carré، بقات لينا x au carré plus 2x plus 4 plus 2x moins 3. إذا كتساوي x moins 2 facteur x au carré، عندنا غير واحد au carré، 2x plus 2x هي 4x، 4 moins 3 هي plus 1. إذا سي كتساوي x moins 2 facteur x au carré plus 2x plus 1. L'expression d عندنا d égale x au cube plus 1 moins 2x facteur x au carré moins 1. هذا جودة نساو نكومونسيو ب x au cube plus 1. x au cube plus 1 se forme de l'identité remarquable a au cube عندنا plus b au cube اللي كتساوي a plus b facteur a au carré، ولكن كنديرو moins a b
plus b au carré. إذا x au cube هي x au cube. هاد واحد خصنا نكتبوها على شكل b أس 3 هي 1 أس 3 بكل بساطة. موان دو x. عندنا x au carré موان زا نعملوها ديجا هادي نبسطوها شي شوية هي x هي على شكل متطابقة الهامة a au carré موان b au carré حيث هاد واحد هي 1 أس إذن اللي هي x موان زا فاكتور x بلس 1. جيد. هاد x أس 3 بلس 1 puissance 3 هي x بلس 1 فاكتور هاد الأول x غنرفعو au carré موان x فوا 1 سي موان x بلس 1 au carré اللي هي 1. عاد نكملو نقلو الباقي موان دو x فاكتور x موان زا فاكتور x بلس 1. لو فاكتور كومان هنا هو x بلس 1. alors c'est x plus 1 facteur هنا بقات لينا x au carré moins x plus 1 وهنا باقيه لينا moins 2x facteur x moins 1. هنا خصنا نديرو المعقوفات لان ديجا عندنا الاقواس لداخل. alors x plus 1 facteur x au carré moins x plus 1 هنا خصنا نديرو لو ديفلوبمون moins 2x fois x égale moins 2x au carré moins 2x fois moins 1 égale plus 2x. دابا ما عدا التبسيط. alors c'est x plus 1 facteur x au carré moins 2x au carré هي moins x au carré moins x plus 2x égale plus x plus 1. voilà l'expression d égale x plus 1 facteur moins x au carré plus x plus 1. L'expression E égale 3x plus 2 le tout au carré moins 36 facteur x plus 1 le tout au carré. كما نلاحظ هذا جداء وهذا جداء 3x plus 2 le tout au carré هي 3x plus 2 facteur 3x plus 2 وهذا جداء وعندنا لو كاري هنا ولو كاري بحال عندنا لا ديفيرونس دو دو كاري على شكل المتطابقة الهامة a carré moins b au carré est égal à moins b facteur a plus b. هاد 3x plus 2 هو العدد a وهذا هاد التعبير هذا خصنا نكتبو على شكل b au carré ولكن هاد 36 خصنا نكتبو على شكل au carré باش يكون عندنا عدد au carré. 36 هي 6 au carré. لاحظوا جيدا 36 فاكتور x plus 1 le tout au carré هاد 36 هي 6 au carré fois x plus 1 le tout au carré. كما نلاحظ عندنا هاد لي دو بويسونس عندهم لو ميم اكسبوزون. ملي كيكون عندنا مثلا a بويسونس n fois b بويسونس n كنضربو هاد لا باز في لا باز الكل اس هذاك الاس المشترك fois b لو تو بويسونس n. اذا غنضربو 6 fois x plus 1 le tout puissance 2 هكذا. إذا بكل بساطة alors égale 3x plus 2 le tout au carré وهاد 36 facteur x plus 1 le tout au carré هي 6 facteur x plus 1 le tout au carré هكذا. ودابا حولنا هاد التعبير على شكل a au carré moins b au carré. إذا a هنا هو 3x plus 2 و b شنو هو العدد 6 عامل ل x بلس 1 ودابا نقدر نديرو المعقوفات هكذا. ودابا نديرو 3x بلس 2 اللي هو العدد a ونديرو بلس b اللي هو العدد b اللي هو 6 فاكتور x بلس 1. هنا هادشي غير ديال الشرح. الوغ هنايا غادي نبسطو 3x بلس 2 moins 6 facteur x plus 1 il y a moins 6 fois x il y a moins 6x moins 6 fois 1 moins 6. هنا عند الثاني عندنا 3x plus 2 plus 6 facteur x plus 1 هي 6x زائد 6. 3x moins 6x هي moins 3x plus 2 moins 4 moins 6 pardon هي moins 4. 3x plus 6x هي 9x 2 plus 6 هي plus 8. Voilà, on a bien factorisé l'expression E égale moins 3x moins 4 facteur 9x plus 8. سالينا هاد التمرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.